هلو حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا فيديو جديد انه ننظف المطبخ، وهنا جلفنا ال counter كله. هنا من ما بعد جلفناه هيك صار نظيف. هنا صفطنا الغراض، البهارات ما بهارات كلهن صفطتهن بيه. واليوم قعدت الصبح قلت فما زال ما عندي كل شي، خل أنظف المطبخ. تعرفون إنه رمضان إجانا وهواي يصير عندنا شغل. هسه إن شاء الله لما أسوي فد حملة على البيت، أغسل البردات ما أعرف شنو، هم أصور لكم وأنزل لكم بالقناة إن شاء الله. أصور لكم تحضيرات رمضان هم. وهنا حبايبي هذا الطباخ أبو مصطفى راح الخوالة بالرمادي، فهناك خالته مطيته هي. هذا كلش زين، هذا طباخ على الكهرباء. مطيته ذني همين مال الشتل، ومطيته ذول المواعين كلهن دازتهن إلي هدية، قالت له روح وديهن للأم مصطفى، العفو، هدية ذولي. هاي المواعين هم دازت لي ذولا. حبابي انه اعذروني اذا تسمعون صوت لان الاطفال اللي يلعبون. وهذني همين مواعين مال فواكه. هذولي اني هم اشتريتهم مال تشريب. حبايبي هسه هذا خليكم الوصف مالته حتى اذا عجبكم اشتروا من عنده. ودازت لي ذولي الفناجين، وهاي السراحية هيك صغيرة فافون تصير مال ماي مال اي شي. وهاي القوري هم دازت لي اياه. وهنا أنا رجعت نظفت البيت، شلت الملابس لأن مشطت للأطفال وكملت لهم وراحوا للمدرسة. وهنا أنا رجعت أريد أنظف البيت. هنا أنا عدلت المخاد. وهذا ابني بده يسوي مشاكل. وهنا البيت كامل نظيف. وهنا المطبخ همين ورا ما نظفت لكم قلت لكم سويت حملة. وحبايبي لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة حتى انزلكم كل شي جديد بالقناة ان شاء الله.